انت تدري شنو الاخبار الحلوة قبل مباراة ريال مدريد والتشي من الجولة 13 للدوري الاسباني؟ تعال خل اقول لك. عوده ابرز اللواعيب لتشكيله ريال مدريد قبل المواجهة، من ضمنهم كيليان مبابي وتيبو كورتوا ودين هويسن وفالفيردي وتشواميني، جاهزين وبشكل رسمي لقائمة ريال مدريد لمواجهة نادي التشي. ولكن هاي القائمة المصابين تشهد 6 غيابات من الممكن انه يتعوضون، ولكن الحيرة واللاعب اللي يحيرك دائما ديفيد ألابا، انصاب بالتدريبات، 10 ايام الى 12 يوم مده الغياب. هذا مو لاعب، هذا مثل الدمية، الطخه ينصاب، اذا سلم عليه حيل راح ينصاب، يقول لك مصاب وكذا وكذا. بما انه نادي برشلونة متصدر مؤقت، اليوم يرجع المكانة مركز ثاني للصداره ملكية مو غير شيء. ورسميا هاي التشكيلة النادي الملكي امام التشي. شنو رايكم؟ ريال مدريد اليوم راح يقدر يخطف 3 نقاط ويستعيد الصدارة او لا؟